السلام عليكم. بسوي مچبوس دياي على عيش الحساوي. مقداري قلاصين من عيش الحساوي، وراح اغسلهم عدل ولما يصفى وانقعه ساعة كاملة. عندي بصلة كبيرة راح اسويها شرايح واقليها لين يصير يعطيني لون الكراميل الغامج بهذا اللون. دياية كاملة منظفة ومتبلة بهذا الشكل بدون جلد وخضار على حسب الرغبة. رشيت الدارسين والكركم والبهار المخلوط. على كل قلاص رز عليه 3 قلاصات من الماي. كملت عليهم رشة فلفل أسود وورق الغار ونص باكيت من المعجون وقفشتين كبار من الدبس الرمان ورشة من الثوم البودر. راح أضيف قطع الدياي واضيف الخضار فوقهم، هو الطماط والجزر والفلفل البارد الملون وفلفل حار، واخليهم يطبخون ساعة عقب ما اغطي الجدر. خلص الساعة وراح اضيف حبات من اللومي وقفشة كبيرة من الملح عشان اكبس عيش الحساوي. احركه شوي وعقب الغليان اغطي الجدر لمدة ساعة كاملة، وبين الأطراف العيش شوية حركة بالقفشة لين يتشرب كل العيش. كل شي على نار هادية يطلع الشي حلو. شوفوا جمال العيش ما شاء الله. وعليكم بالعافية.